مرحبا، كيف حالك؟ انا عمو مروش، اهلا وسهلا فيك يا زهير. ايش بدك؟ ايش بدك؟ مين بتكلم؟ قاعد بحكي مع زهير لانه هذا دائما بشوفنا، دائما دائما دائما، وبحبك كثير. انا بحب زهير كمان عشان بحب علوش مروش. انت بتحبه؟ بس بتعرفه؟ بس هو انا بحبه كثير عشان بسمع كلمة بابا وماما. شطور زهير، هاي بوسه له. وانا بحبه كثير، زهير حلو شطور وامور وبحب النظافة. هي بتحب النظافة؟ انت بتعرفه يعني كثير؟ هو بشوف على اليوتيوب وبسأل مامته وبابا، بقولوا انه هو بحب ينام بدري وبصحى بدري وبغلبش وبلعبش في الشارع. شطور يا زهير. انا بحبك كثير كثير كثير. وانا بحبك كثير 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 يا زهير. وانت يا زهير زي ما احنا بنحبك انت كمان اسمع كلمة بابا وماما عشان نحبك كثير. هو شاطر وبسمع الكلام اصلا. وانا بحبه كثير. يلا bye يا حلو، bye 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 زوزو.